يا خوتي، السلام عليكم. جيت ندير لكم فيديو قصير على خاطر عندنا واحد خونا سموه خونا رضوان، رضوان coach. قال لي تلعب، voilà، donc ضحك شويه وقال لي تلعب على la parce que ساهله، تعرف تلعب غير على la. شوف خويا رضوان، لا، انا ما نعرفش نلعب غير على la خويا. انا ندير les vidéos اكثريه على la غير باش الناس تجيها سهله. Le but c'est باش الناس تبدا تعلم تخدم، justement تبدا تعلم تخدم في السهل، خاطر ça sert à quoi دير لهم كيما انت يا خويا قلت لي، demandيت لي لعبناها c'est-à-dire mi mineur si bémol ولا la bémol. Donc انا le but تاعي justement la، effectivement كيما كان يقول خويا la c'est parce que ساهل كي تلعب على la سهله، voilà، d'accord. هذا على la mineure، la mineure، d'accord. Si bémol كيما كنت تقول ولا ال mi bémol كيما كنت تقول. سمعت؟ نلعب خويا، ماشي ما نلعبش. حاجه برك، des fois كي نكون خدام مع هكا كور ولا جوق ولا justement يقول لك ما تtransposerيش parce que غادي الاخر نكملوا الغنى direct. على هذا كي نكون خدام نخدم مع نقولوا حنا جوق كامل، اوركستر كامله، une formation كيما نقولوا، نutiliser les notes على باش voilà، sans transpose خويا. Donc هنا on transpose pas، صحيت، voilà. شوف خويا coach، voilà. Donc قلت لي لعب لنا على ال mineur la، نلعب خويا ال mineur la، voilà، mineur la، si bémol، pardon. انت demandيت لي si bémol، si bémol اللي هي هذه، d'accord. هنا la si bémol si، d'accord. هنا كي نقولوا كي نطلعوا نقولوا la dièse، la dièse، la dièse هي si bémol. كي نهودوا نقولوا si bémol، voilà. هذا هو النهاوند ولا mineur si bémol خويا هكا، voilà. رضوان خويا، donc c'est pas parce que شفتك ضحكت خويا وكاع، لا، انا ندير لهم الله باش الناس تفهم، باش تجي سهله. الناس تبغى، كان اللي يبغي يلعب مسكين ما يعرفش يلعب. Donc انا واحد قال لي ماكش داير حسني نيشان. خوتي، انا كيما يقول لك je donne الحاجه la plus simple possible، sinon كي تبغى تدخل له تلعب له في ال partition، تلعب له، ولو انني ما نلعبش partition على كل حال، كي تبغي تلعب له الاخر وكاع ça sert à quoi؟ ما يتعلمش. Donc le but انا هذا la chaîne انا ماني خالص عليها خوتي ما والو. كيما يقولوا كي نحط حاجه من قلبي، زعما اللي يبغي يتعلم يتعلم، ونحاول ندير حاجه باش la plus simple possible باش الناس تقدر تعاودها، voilà. Donc والله الا لا هذه تاع خالد ياك. Voilà، حنا لعبناها على la. خويا رضوان، انت بغيتها على si bémol، قلت لي شويه صعيبه نيشان. نشوف l'écran، c'est pour ça. Voilà، قلنا حقك قلت لي mi bémol ماشي la bémol. Voilà، voilà، mi bémol. Voilà، voilà خويا، ان شاء الله نكون جاوبتك خويا. السلام عليكم.